شباب، راح نسافر اني وقفاش ونطلع تهريب لاوروبا، راح نخلص من هاي العيشه. هسه وصلنا لتركيا، راح نخابر المهرب وباجر نتوكل نطلع على البحر لليونان. تدرون قبل شوية واحد خمط من عندنا 100,000. خراب، هنا كلها قفاصه. اتفقنا ويا المهرب، يقول ياخذ عن نفر 20 ورقه، بعد ساعة ونطلع. ولك قفاش، هسه اذا ابيعك ما تجيب ورقه، شلون ادفع بمكانك 20 ورقه؟ هذا الجذاب يكول الزورق نوعية راقية وكال بس 10 نفرات، هسه حتى مكان ماكو. صار ساعة ما وصلنا ونخابر، ماكو شبكة، يمكن قفص علينا وهسه ضعنا بالبحر. الحمد لله، صار تقريبا 8 ساعات يلا وصلنا، بس ماكو. وين المهرب؟ وهسه ما نعرف وين احنا. والله برد وجوع، والموبايلات خلص شحن، وقفاش تعبان، منتظرين رحمة الله. يابا، كضونا الجيش وما ادري وين راح ياخذونا، يمكن يرجعونا للبحر. ولك قفاش، عود طلعنا من ضيم العراق وندور امان وحياة كريمة، دخلنا للسجن. هو هذا عريص فجر. اذا تردون جزء ثاني من نطلع من السجن اكتبوا لي، ولا تنسون ال like والاشتراك. bye.